بونجور تو الموند. اليوم حنديرو مقروط صغير ولا مقيرط ولا مقروط تونسي، كل واحد كيفاش يقولو. فوالا هاد المقيرط حنخدمو بلا لافارس. نتوما تحبوا ديروه بلا فارس ديروه باللوز ولا بالكاوكاو ولا بالتمر، هو اون جينيرال يجي بالتمر. قبل ما نبدا في لا روسيت نعطيكم اون استوس باش لا فارس تاعكم تاع التمر ما يبسلكمش. شوفوا واش لازم نديروا. كي خلاص كملت الدقيق تاعي شمختو بالماء والماء زهر طميته وخدمته حرابش، تماك نحكم شويه من لاباط قيس 30 غرام هكذاك ولا 40 غرام، نخلطها في لا فارس تاع التمر. لا فارس توجور تقعد طريه. فوالا جيسبر فتكم بهاد لاستوس. الوغ دوكا نبداو لا روسيت تاعنا. شوفوا هنا عندي حنكيل بهاد الكيسان تاع الفلون تاع الفوغه. انا نوري لكم لا ميثود تاعي اللي نخدم بها. انا راني دايره هنايا 2 كيسان دقيق تاع المقروط نديرهم بومبي. انا استعملت هاد الدقيق تاع المقروط ولا صبتوه. انا نقول لكم هاد الدقيق هذا بزاف مليح المقروطه، واسمو سميد قلب الحبه. هدايا نصف خاشن دومي غروس سبيسيال مقروطه ولا صبتوه دو بريفيرونس. هذا اوتيليزيوه المقروط. هامليك 2 كيلات. وهنايا راني دايره كيلا بومبي تاع لا سيمول موينه. انا استعملت هدايا ماشي رقيق ماشي خشين. فوالا دوك نخلط هاد التسميت تاعي. الوغ هنايا درنا 2 كيلات بومبي تاع دقيق تاع المقروط دومي غروس، ودرنا وحده كيلا بومبي تاع دقيق موين. فوالا هنايا نزيد لها مغرفه معمره تاع الفارينه. نزيد نخلطو. انا ندير لافاني اون كويير ديسير. وهنايا عندي اون كويير سوب تاع السكر. فوالا كي نخلط كامل هادوما لي زانغريديون سيك. هنا نفهمكم واش درت. شوفوا حكمت كيله اللي كيلت بها الدقيق تاعي، عمرتها حتى الفوقه، خليت ان دوا عمرتها بالسمن. انا استعملت هذا استعملت هذا بنين بزاف. عمرتها حتى الفوق، خليت برك ان دوا، كملتو عمرتو بالزيت، عمرتو حتى الفوق. ومن بعد واش درت باش تولي عندنا هكذا؟ لازم يكون لو غرا تاعنا غامولي هكذايا. درتو في فريجيدار باش يولي لي هكذا، باسكو سخنتو سمن بيان سور. باش نديرو كيله تاعنا لازم تسخني شويه سمن تاعك. فوالا هذه لاستوس مليحه باش المقروط تاعكم ينجح. ما لازمش ديروا غرا تاعكم سخونه. جيسبر فهمتوني. فوالا دوك نقعد نبسس فيه. شوفوا نقعدو 5 دقائق 5 دقائق وانا نبسس فيه. هاد المقيرط هذا يجي بزاف بنين. انا ما نديروش كاع بالزيت باسكو كاين يخدموه كامل بالزيت، انا نو السمن يمدلو البنه. وكي ديريه فارسي تاني يجي بنينه. فوالا كي نحس بلي الدقيق تاعي ولا شغل طري شويه في يدي، حنين على يديا، نعرف لو غرا دخل بيان. انا 5 دقائق وانا نبسس فيها. فوالا هنا واش ندير؟ عندي ان بلون دوف. الكيله اللي كيلت بها اللي ندير فيها ان بلون دوف. نحط لو بلون دوف تاعي ونزيد ندخلو في الدقيق. هنا تفكرت الملح. شوفوا الملح لازم ديروه في المقيرط تاعكم ولا المخروط، باسكو يبقى ما ديروش يجي صامت. شوفوا نديرو على راس مغرفه تاع قهوه. ندير الملح
فوالا. دوكا واش لازم نديرو؟ دوكا انا نبيتو، شوفوا، ولا خدمتوه الصباح درتو له الكرا، خدمتوه العشيه تقدروا طيبوه بصح، ولا درتوه مع العشيه دو بريفيرونس خلوه يبات باش يشرب بيان الكرا. انا دوك نبيتو جو ماما خدمتو العشيه، انا نديرو دون دي ساشي ونغلق عليه ونخليه حتى الغدوه. دوكا نفهمكم كي نحب نخدم كونتيتي كبيره كيفاش ندير. شتوني كيفاش خدمت كيما هاد الدقيق هدايا نورمالمون يكون كامل، كي طميت كامل الدقيق تاعي بلي زانغريديون ايتو يقدر يكون عندي 700 غرام هنايا تاع لو ميلونج تاعي تاع الدقيق. ندير له ان بلون دوف. كي نحب نخدم كونتيتي كبيره نخدم لا ميم شوز، نكيل توجور بهادوما، ندير 2 كيلات بومبي تاع دقيق تاع مقروط وكيلا موين بومبي، ونكمل لي زانغريديون كيما درت اليوم. درت لهم لا فاني، لو سكر، لا كويير تاع لا فارين، ونطمو بالكرا ونديرلو نحكلو بيان ونديرلو ان بلون دوف. نديرو في ساشي واحد اخر يولي عندي 2 ساشيات، ونزيد ندير تاني لا ميم شوز، نزيد نحكم الكيله، نحكم الكيله تاعي ونكيل 2 كيلات بكيله، ونطم بالكرا تاعي ونديرلو الفاني والسكر والفارينه ونبسو كامل ونطمو في ساشي يولي عندي 3 ساشيات. هذه هي لا ميثود انا اللي نخدم بها باش نخدم كونتيتي كبيره. وكي نجي نخدم الحرابش تاوعي نطم بالماء والماء زهر، نحكم لا كونتيتي وحده تاع ساشي، كي نطمها بالماء والماء زهر نخدم الحرابش تاوعي نقليهم نعسلهم، ومن بعد نصوطي نروح دوزيام ساشي. هكذاك نكمل دوزيام ساشي، كي نكملو نقليه ونعسلو نروح لتروازيام ساشي، الكاتريام ساشي، السانكيام ساشي. انا هكذا نخدم لا ميثود تاعي هذه هي. ودو بريفيرونس ديروه في الساشي وغلقوا عليه وخلوه حتى لو لوندومان. بيان سور كيما قلت لكم لو لوندومان باش تخدموا جو ماما لا خدمتو العشيه ولا خدمتو الصباح، العشيه تقدروا تخدموا بها. فوالا. دوك انايا حتى لو لوندومان نوري لكم ونديرو المقيرط تاعنا ان شاء الله. فوالا راني عاودت وليت لكم، انا بيتو تحسوا السميد تاعنا بيان شرب الكرا. فوالا شوفوا هنايا دوكا عندي الكيله اللي كيلت بها، راح ندير نص ما زهره. فوالا ونشمخ المقروط تاعنا. نخدم 7 ايام ونطم فيها. هنا لا ديفيرونس كاين فرق بين المقروط والمقيرط. المقروط ما نطموهش اون بات، مي المقيرط نطموها كي العجينه. فوالا كملت كاع الكيلات تاعي. فوالا هايدا لازم نطموها. فوالا هاي طمت معايا. فوالا دوك نحكمو شويه مع الباط تاعنا. ونديرو الحربوش تاعنا. كي ديروا بلا فارس ديروا هكذا، حطوا البودان تاعكم تاع لا فارس تاع التمر كما قلت لكم، حكموا شويه عجينه وخلطوها في لا فارس. قلت لكم باللي كي تخلطوا العجينه في لا فارس تاع التمر تقعد لكم توجور طريه، لا فارس تاعكم ما تيبسش. فوالا حطوا الحربوش تاعكم. بيان سور قلت لكم لازم يكون بيان بارفومي، ديروا له القرفه، ديروا له مزهر، طموه شغل عجنوه، ديروا له دجاج محمص، عجنوه بيان، ديروا له الزيت، طموه بالزيت. من
بعد حطوا الحربوش تاعكم وطموه هكذا كيما المقروط، كيما نخدمو عادي، كيما نخدمو المقروط تاعنا. فوالا دوك انا ندير الحربوش تاعي صغير. فوالا باش تجي الحبه تبان لكم. نحطهم في البلاطو. زيدوا هذا الحربوش. فوالا نقطعوهم المقيرطات تاعنا. هذا نردو شويه بومبي كي نديرو هاد لا ميثود، نردوه المقيرط تاعنا بومبي. فوالا شوفوا دوك انا نكمل كامل الدقيق تاعي ونعاود نولي لكم ان شاء الله باش نقليوه. فوالا دوكا نخليوهم. شوفوا انا النار، شوفوا النار ما لازمش تكون قويه وماشي قليله وماشي قويه. شوفوا ملي تبداو تحطوا الزيت تاعكم لازم هكا تكون النار حتى تقليو كامل المقروط تاعكم يتحمر. لازم هكا النار ما تبدلولهاش ما تزيدولهاش النار، خلوها هكذا باش يطيب لكم الاخر ما يقعدلكمش خضر بيان سور. وطيبوا في حاجه ثقيله راكو تعرفوا بيان سور المقروط يحب طيبوا في حاجه ثقيله باش يطيب عاقلو يتحمر بيان ويطيب لداخل. لا والزيت لازم يعوم كي نحطوا المقيرط تاعنا لازم يعوم في الزيت. دوك نشوفوا لا سخني الزيت تاعي، نحكم شويه من العجينه ونشوف. فوالا يسخنت الزيت تاعي، نبدا نحط المقيرط تاعي بسم الله. فوالا دوك لو طون اللي تحمرنا المقيرط تاعنا انا اونتر طون راني وجدت العسيله، راني دايره هاد العسيله هاديه. شوفوا مانيش ندير بوبليسيتي باش تعرفوا حاجه البنينه نوريها لكم. دو بريفيرونس في المقروط ديروا هذا تاع المرجان. علاش هذا المرجان فيه الي بارفومي بالمزهره يجي بنين المقيرط تاعكم يعطولو البنه. انا ديريكتومون درتو في الكاسرونه. فوالا شوف هو بارد المقروط سخون والعسيله بارده. انا العسل تاعي ما درتلوش مزهر. وشوفوا المقروط دو بريفيرونس ما تمسوهش، قلت لكم عوموه في الزيت حتى تشوفوا تحمر بيان نحطوه ديريكتومون على العسيله بارده. فوالا خلوه يتحمر بيان المقيرط تاعكم. شوفوا نقطروا من الزيت نحطو ديريكتومون في العسيله اللي قلنا بارده، خلوه بيان يتحمر. نزيدو نحطو المقيرط تاعنا.
دوكا هذا نخليه يتشرب، ما تقلقش عليه، نخليه بيان يتشرب. اونتر طون المقيرط تاعي راهو يطيب. كي يطيب لي كي نصيبو تحمر لي، نحي هذا من العسل نحطو فيه طنجره. دو بريفيرونس المقروط تحطو فيه طنجره، ما تحطوهمش في لي بواط بلاستيك ولا. من بعد نصفي هذا يكون تحمر لي، نصفيه ونحطو في العسيله، وهكذا نكمل كامل المقيرط تاعي. فوالا دوك انا نكمل نقليه ونعسلو ونعاود نولي لكم في الطبق التقديم ان شاء الله. فوالا لا روسيت دوجوردي اللي درناها معكم مقيرط. جيسبر تبعتوني ايتاب باغ ايتاب. فوالا دوك نقطع لكم وحده تشوفوها. شوفوا كيفاش يجي بزاف طري. شوفوها يتفتت بزاف طري هاد المقيرط ويجيكم بنين. قلت لكم ديروه بالسمن خير ما ديروه بالزيت دو بريفيرونس. وبيان سور هاد المقيرط هذا يجي بالجلجلانه. نتوما كي تحبوا ديروا لا فارس قلت لكم واش لازم ديروا. كي ديروها بلا فارس بتمره باش يجيكم طري. فوالا جيسبر لا روسيت تاع اليوم عجبتكم. ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.